نجي على مذهبهم، فهم شنو المذهب مالتهم؟ هم على اساس سنه. لا، سلفيه هم. هم سلفيه سنه، يعني هو داعش مو اسماعيليه ولا هم هذا تعريف كاثوليك. داعش بالنسبه لك؟ لا، هم اصلا يعني هم كداعش، هم المقاتلين مالتهم مذهبهم شنو؟ سنه. فلنقل هم سنة. سلفيه جهاديه. سلفيه جهاديه. قصه ولاده التنظيم بهذا الشكل، ان هم يقولون هو تنظيم طبيعي، ولد بهذه الطريقه الطبيعيه لاي تنظيم جهادي. هو له بذور، هو مو ولد بيوم وليله، يعني هو قبلها كان اكو شيء اسمه التوحيد والجهاد، او اي التوحيد والجهاد هي كانت البذره الاساسيه. بعدين وراها مجلس شورى المجاهدين، ما اعرف هذه لو هذه قبل. بعدين وراها شيء سمي تنظيم القاعده، اعتقد كان رسميا تنظيم القاعده. القاعده القديمه في الثمانينات تاسس. لا، بالعراق. بالعراق. القاعدة في العراق. قاعده العراق قصدك انت. اي، قاعده العراق. اي، قاعده العراق. بعدين ورا تنظيم قاعده العراق. الزرقاوي. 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 إيه. يعني ولاده طبيعيه، يعني هو يعني تاسس بذور وتاسس حاله إيه، حاله. وتطور. يعني هذا تطور طبيعي.